الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، إني أحييكم أولا بالتحية المباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد في هذه الحفلة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع دور العلماء والدعاة في إصلاح المجتمع. يا أحباب الملة الإسلامية، إن المجتمع الإسلامي مبني على دين وقيم وعلم، وإذا أردنا أن نعرف مقدار صلاح المجتمع فلننظر إلى مكانة علمائه ودعاته. فإذا رأينا العلم مرفوعا والدعاة مسموعة كلمتهم والأمة تسير على هداهم فذلك دليل الخير والنهضة والرقي. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، فالعلم هو سبب الرفعة والمجد، وبه تستقيم الحياة وتزول الظلمات. قال سبحانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. فالعالم في المجتمع كالنور في الظلمة وكالماء للأرض اليابسة، يحيي القلوب بمعرفة الله ويربي العقول من نبع القرآن والسنة. يا معشر المؤمنين، إن العلماء والدعاة هم ورثة الأنبياء، يقومون بما قام به الرسل من الدعوة إلى الله وإخراج الناس من الظلمات إلى النور. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. فالعالم ليس مجرد معلم، بل هو مرب وقائد ومصلح، يصلح بعلمه العقول والقلوب ويغير أحوال الناس بالحكمة والموعظة الحسنة. قال الله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فالعالم والداعية، فالداعية الحق يعرف كيف يخاطب القلوب وكيف يلامس العقول وكيف يستخدم كلمته لتكون سببا في هداية الناس لا في فتنتهم. أيها الأحبة، إن على العلماء والدعاة واجبا عظيما، وهو تبليغ دين الله إلى الناس كما أنزله الله بلا تحريف ولا تبديل، وأن يكونوا قدوة صالحة في أقوالهم وأفعالهم. فالداعية الصادق يبدأ بإصلاح نفسه ثم أهله ثم من حوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. فالعلم مسؤولية، والكلمة أمانة، والدعوة تكليف قبل أن تكون تشريفا. أيها الحضور الكرام، إن المجتمع الذي يحيا فيه العلماء المخلصون يكون كالبستان الذي يسقيه المطر فيخرج زهره وثمره، فهم مصابيح الدجى وحراس العقيدة وحسون الإسلام، يوجهون الشباب ويصلحون الأسر ويقاومون المنكرات وينشرون العدل والأمن والطمأنينة. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فالداعية والعالم لهما شرف الإصلاح ومكانة الريادة في الأمة، وعليهم أن يكونوا صوت الحق وروح الخير في كل زمان ومكان. وعلينا نحن يا عباد الله أن نكرم علماءنا ونسمع لتوجيهاتهم ونتعلم منهم ديننا ونتحاور معهم بالأدب والحكمة. ومن أكرم العلماء فقد أكرم الدين، ومن أهانهم فقد أهان نفسه وأمته. وفي الختام، أحبتي في الله،
إن المجتمع لا يصلح بالقوة والمال والمنصب، ولكن يصلح بالعلم والدين والأخلاق. فاحرصوا على طلب العلم واحترموا دعاة الخير، وكونوا أنتم أيضا مفاتيح للخير في بيوتكم ومدارسكم ومجتمعكم. اللهم اجعلنا من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه، ووفق علماءنا ودعاتنا لما تحب وترضى، واجعلهم مصابيح لدينك ورفيقا لعبادك في طريق الهدى. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.